هلا، شو اخباركم؟ معاكم مها من قناة مهو يوتيوب. اليوم الفيديو راح يكون عبارة عن سلايماتي او تجميع سلايماتي، وراح ارويكم سلايمين احولهم الى سلايمات مائية بالصمغ الابيض وبالصمغ الشفاف. ويلا نبدأ. واول سلايم هو هذا الصغير، اوكي. ويلا ننتقل الى السلايم الثاني، ازرق. طبعا العلامة انا سويتها. وخلينا ننتقل إلى السلايم اللي بعده، سلايم الوردي. هذا وردي غامق. وننتقل إلى السلايم اللي بعده، بنفسجي غامق. طبعا هذا البنفسجي فيه له جليتر. طبعا هو قوامه انه ما لو سحبتوه سريع ما بيتمطط، لو سحبتوه بخفيف يتمطط لانه هو بالصمغ الشفاف. والسلايم اللي بعده ازرق بعد، بس هذا ازرق غامق، هذاك كان ازرق سماوي. هذا ما اعرف، حسيته شوي مائي، في له جليتر بس ما يبين. السلايم اللي بعده بنفسجي بس فاتح. طبعا البنفسجي الفاتح يوم تلعبون فيه وايد يخف اللون ويستوي شفاف. السلايم اللي بعده وردي فاتح، فيه له جليتر بس خفيف الجليتر ما يبين يمكن. السلايم اللي بعده اخضر، طبعا اخضر شفاف وفيه له جليتر بس ما يبين وايد. السلايم اللي بعده برتقالي، فيه له جليتر برتقالي. السلايم اللي بعده احمر،
السلايم اللي بعده اصفر، في الجليتر اصفر او فضي. ويلا ننتقل الى السلايمات المائية. طبعا هذا اخضر سلايم مائي، سلايم مائي طبعا يكون نفس الماء. وبحول لكم الحين سلايمين مائيات اللي نحتاج عشان نحول السلايم مائي ماي. وراح احول هذا الازرق مائي، وهذا الحين برويكم وانا احوله مائي. برويكم اول شي وهو مش مائي، فلافي. طبعا هذا انا اللي سويته. في له نفس الحبوب. اوكي، والحين بحول السلايم الازرق مائي. راح نحتاج بس ماي. طبعا عادي لو صبيتوا ماي في هذه لان نحتاج ماي قليل. اذا انتوا تبونه وايد مائي حطوا اكثر ماي وراح تعجنونه بس. طبعا راح يكون معاكم شوي يعني بهالطريقة، بس يعني لا تحسون انه اخترب، هو قاعد يعني يتمازج بالماي. راح يظل يطلع صوت، بعدين ظل اخلطوا. طبعا مثلا انا لو اريد شوي ماء اكثر مائي راح ازيد له ماي. والحين بنحول هذا السلايم مائي. طبعا لو حولتوه مائي بيسوي اكثر صوت. طبعا هذا انا ما اريد احوله وايد مائي فبحط شوية ماي. اوكي، وبس بتظلون تسوون تعجنون السلايم. وبس الحين بسوي لكم لقطة حق كل السلايمات مالتي. طبعا الشيء الثاني امسحوا الماي